باب الحارة، باب الحارة يلي عم يحاولوا جهدهم يعملوا منه إمام المسلسلات السورية بما يحمله من تاريخ مزور وافتراء سافر على حقبة مهمة من تاريخ سوريا. وهالجيل الجديد والمشاهد العربي عم يظنوا إنه هيك كانت أجواء بلادنا، عقيد وزعيم وابن عمي وبعيد ولا وخناجر وعنتريات ونسوان مسحوقات وقصص بتلعي النفس. مو هيك الشام، مو هيك الشام القديمة أبداً. وأنا شخصياً عشت بهديك الفترة، لأنه تم الجلاء الفرنسي عن سوريا ب17 نيسان سنة 46، يعني كان عمري 4 سنين، يعني الشغلة مو بعيدة عني. وكنت أسمع القصص من أبي وجدي، اسمع شو عم يحكوا، سواء بظل فرنسا أو حتى بعد جلائها. إيه ما كان في شي من يلي عم يطرحوه بالمسلسل.